امامك شوف. هذه معقولة؟ سامحوني كان تحمست ولكن هذه معقولة؟ طيب، هل تم الاتفاق على إضاعة ركلة الجزاء في نهائي النهارده بتاع كأس افريقيا السنغال والمغرب؟ انا استنتاجي يقول ان هو تم الاتفاق بنسبة 90%، مش هقول لك 100%، اصلا مش كنت قاعد معاهم يعني، بس هقول لك الأدلة المنطقية. عدة أسباب. أول حاجة، شكل الركلة، ضربة الجزاء، الشكل اللي ضرب بيها ابراهيم دياز دي، يعني ده انا لو صحوني من على السرير اقول لك تعالى في ضربة جزاء بس اعملها كده وانزل نامها، هعملها احسن من دي. خلاص. تاني حاجة، مين ابراهيم دياز؟ يمكن انت تكون مش عارفه ولا حاجة. ابراهيم دياز ده لاعب خط وسط وهجومي ريال مدريد. مش حتى مثلا لاعب بتاع ولا ده في ريال مدريد. تعتقد ان هو يلعب بالطريقة دي؟ مستحيل. طب ليه السبب بقى؟ السنغال احتجت وقالوا هننسحب. ليه؟ اعتراضا على ركلة جزاء المغرب؟ لا، ركلة جزاء المغرب صحيحة. هم اعترضوا على عدم احتساب هدفهم الغائه وهو كان صحيح 100%. فلما الحكم لغاه فورا بدون حتى ما يروح للفار ولا اي حاجة، هم بلعوها. لما جت ضربة جزاء بقى وراح للفار وعلى طول ويعني واشتغل والكلام ده كله، قال لك لا، هنا انت واقف ضدي، هنا في فوضى، هنا في فضيحة، فما سكتوش. طب نعمل ايه؟ ينفع الحكم يرجع في ضربة الجزاء؟ ما ينفعش. هتثبت فضيحته اكتر لان ضربة الجزاء صحيحة. طب ينفع يرجع الهدف اللي تم عدم هدف السنغال اللي ما اتحسبش؟ ما ينفعش، هيثبت فضيحته اكتر. هينفع يقول لهم طب تعالوا بقى رجعوا لنا، هاتوا لنا الفار بقى بعد الدقايق دي كلها لما نشوف هدفهم يلا ما نحسبه؟ بقت دورة مدرسية كده، ما تنفعش. طب ايه الحل؟ ما خلاص النهائي بيضيع والفضيحة بتكبر والدنيا بقت منيلة ب60 نيل. تعالى يا عم الحاج، انا هضربها في النص وانت صدها كده، مش هنكسر كلمة الحكم ولا هنرجع للهدف الثاني ونكمل المباراة و0-0 وزي الفل. خلاص. الواضح بقى انه ابراهيم دياز بقى الخطأ بتاعه فين؟ يعني مثلا اتفاق تعالى انا هضرب الضربة في منتصف المرمى، بس كانت ضعيفة فكانت مفضوحة قوي. يعني لو كانت قوية شوية كانت يمكن بلعناها. وما كانش ينفع يقول له مثلا ايه هجيبها لك على اليمين ولا الشمال، صعبة. او يجازف مثلا يطلعها بره العارضة تماما، ممكن ترشق جوه. فكانت مفضوحة جدا، وانت ما ينفعش يعيدها بقى. هي طلعت كده، طلعت اتفضحت كده. وارجع اقول لك ده مجرد استنتاج. انك تقول لي لاعب ريال مدريد ابراهيم دياز يضيع ضربه زي دي ويلعبها بالطريقه دي، مش يضيعها، يلعبها بالطريقه دي. ما اعرفش، قولوا رايكم في التعليقات. ماشي، كنتوا شايفينها ازاي؟ وما تنسوش تعملوا لايك وشير فولو. وكويس ان هم اتفقوا عليها بصراحه، يعني احسن ما عشان الدنيا تمشي بقى كده وخلاص بقى. لو ما اتفقوش عليها الدنيا هتبقى اسوء وبتاع. خلاص يا عم انت زعلان، تعالى نمشي الموضوع. والله العظيم النسخه دي مسخره. النهائي ده هحط سيناريو افتراضي دلوقتي. السيناريو ده انا مش مؤمن بيه. مفيش احساس جواك وانت بتتفرج على الماتش ان كان في اتفاق ضمني بشكل او باخر ان يا باشا الكرة احنا راجعناها لقينا ان الجون بتاعكم صحيح وضربة الجزاء دي هي كمان صحيحة، فاحنا زي ما لغينا لكم الجون ضربة الجزاء تتلعب اي حاجة وزي ما تيجي ونكمل الماتش. لان انا خليني اقول لك حاجة، انا بحط مجموعة عوامل جنب بعض. من ضمن العوامل دي هو ان انا بحط نفسي مكان المسؤول المغربي. انا عايزك تحط نفسك مكان المسؤول المغربي. احنا ما شاء الله يعني منتخب مصر من ساعة ما جه عمل كمية ضوضاء عظيمة في البطولة دي، بس في كمية جو سلبي بقى محيط بالمنتخب المغربي بداية من ماتش تنزانيا بدأ ان هو يتزايد. والمحيط السلبي ده محدش قادر يحدد هو حقيقة ان المنتخب المغربي والله مسؤولين الكرة المغربية بيساعدوا نفسهم عشان يكسبوا اللقب، ولا ايه الموضوع بالظبط. اخر حاجة كانت محتاجاها المغرب في ظل ان هي احد الثلاث منظمين لكاس العالم الجاي 2030 2026 السنة دي في 3 دول، امريكا وكندا والمكسيك، اللي بعده انتوا عارفين اسبانيا، اعتقد اسبانيا والبرتغال والمغرب. المغرب من ضمن المنظمين. فاخر حاجة محتاجها منظمين الكرة في المغرب في الوقت الحالي ان يبقى عندهم كاس افريقيا يخلص بفضيحة.
ان فريق انسحب والحكم صفر نهايه الماتش ومنتخب المغرب رفع الكاس، وبعدين تلاقي قضيه مرفوعه عليك في المحكمه الرياضيه، وبعدين قضيه مرفوعه في محكمه الكاس، ونروح نستأنف والماتش هيتعاد مش هيتعاد، ونعيد ماتش السنغال والمغرب بعد ما نعيد ماتش مصر والسنغال في تصفيات كاس العالم 2022 والليله دي كلها. انا احساسي ان كان في اتفاق، احساسي ان كان في اتفاق. ايه اللي اكد لي ان في اتفاق؟ الطريقه اللي شاط بيها ابراهيم دياز ضربه الجزاء. انا عارف يعني من جوايا، انا لو مدرب منتخب المغرب، لو انا هختار لاعب احط عليه العبء في وقت زي ده، اهم ركله جزاء في تاريخ المغرب في اخر 50 سنه، انا عندي لسته اقسم لك بالله اخر لاعب فيها ابراهيم دياز. يعني انا هحط لك في اول الليسته كده بسم الله الرحمن الرحيم اشرف حكيمي، الخيار الواضح والمنطقي، والراجل لسه موجود في الملعب. والله انا اشرف حكيمي مش واثق فيه 100%. مين اللي خبره بعد اشرف حكيمي؟ يوسف النصيري، لسه موجود في الملعب. يوسف النصيري ممكن ان هو يلعب. مين اللاعب الوحيد اللي ممكن يضيع ضربه الجزاء من غير ما يبقى فيه الضغوطات اللي تبوظ الدنيا بشكل كبير؟ اللاعب الاقل ارتباطا برغم ان هو احسن لاعب للمغرب في البطوله هو ابراهيم دياز. ابراهيم دياز وهو داخل يشوط ضربه الجزاء ادوارد مندي وقع. ابراهيم دياز وهو داخل يشوط ضربه الجزاء ادوارد مندي كان وقع. ارجع شوف ضربه الجزاء مره تانية، معلش خدني على قد عقلي في نظريه المؤامره، انا مش من عشاق نظريه المؤامره، بس ما شاء الله البطوله دي انا اكتشفت فيها شويه حاجات عنب يعني. بس ارجع شوف ضربه الجزاء مره تانية، ادوارد مندي وقع، المرمى مفتوح بالكامل، ابراهيم دياز ساب المرمى كله وحط الكره في ايده ادوارد مندي. وبعدين بعد ضربه الجزاء ماتشات تحس اللي هو ايه يعني، حتى ما فيش لاعب قرب من ابراهيم دياز لام عليه، هو لاعب واحد اعتقد حكيمي اللي هو زقه كده بس، اللي هو يعني عشان تبان اللي هو قال يعني زعلانين. انا ما اعرفش جايز دي من الحاجات اللي نكتشف بعد سنين من النهارده انه والله كان فيها اتفاق، ان يا جماعه والله فوت لي وفوت لك، انه والله احنا اتلغى لكم جون صح فضربه الجزاء دي هنضيعها ونكمل. ما فيش ضمانات لمنتخب السنغال الناحيه الثانيه الا لو هم خدوا عليهم تسجيل صوتي بقى في اوضه اللبس، اللي هو باشا انت ضربه سجل لي الكلام ده لو سمحت ريكورد عشان خاطر لو ما سمعتش الكلام افضحك. ملهاش تفسير غير كده. واللي هو يا باشا هنطلع متعادلين نروح اشواط اضافيه ومي ذا بيست تيم وين، والفريق الافضل هو اللي يفوز. وفاز الفريق الافضل اللي هو المنتخب السنغالي. ابراهيم دياز اتفق مع ساديو ماني لتضييع ركله الجزاء عشان المباراه تكمل. اسمع مني اللي محدش هيقوله لك واللي هتعرفه بعدين بعد وقت، بس ارجع افتكرني وقول الراجل ده قال الكلام ده في وقت الحدث بالظبط. اللي حصل ايه؟ اللي حصل ان السنغال سجلت هدف، الحكم لغى الهدف ده، وانا شايف انه كان لازم يتلغي لان فعلا كان في فاول على مهاجم السنغال فلغاها الحكم، لكن لغاه في وقت صعب قوي في الدقيقه حاجه و90. كان الموضوع صعب جدا انك تلغي جول دلوقتي ويتلغى، يجي بعديها يحسب ضربه جزاء للمغرب في كوره فيها ضربه جزاء فيها شد، ما اقدرش اقول لك ما فيهاش، لكن صعبه تتحسب في وقت زي ده، خصوصا ان انت لسه لاغي جول للسنغال. صعب جدا جدا انك تحسبها، كان المفروض يعديها وهي دي تشيل دي وتمشي، انت في الماما افريكا يا حبيبي. فحسب ضربه الجزاء في صعوبه كبيره جدا في موقف صعب جدا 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 على حكم المباراه، حسب ركله الجزاء. هاجت السنغال وما عادتش وخرجوا من الملعب، مش هيكملوا البطوله، باظت البطوله. بتتكلم في مباراه فاينل، مباراه نهائي افريقيا بتبوظ في ارض الملعب، خصوصا ان كان في تشكيك كتير وكلام عن التحكيم والكلام ده طول البطوله، فكان الموضوع صعب جدا. حصل اتفاق، وده اللي انا بقوله لك اللي محدش هيقوله لك، في اتفاق حصل ان ضربه الجزاء هتتلعب وتضيع. ليه؟ لان الحكم ما يقدرش يلغيها، الحكم حسب خلاص، الحكم رجع للفار والفار قال له ركله جزاء وحسب ضربه جزاء، ما يقدرش يلغي. حكم المباراه لا يستطيع الغاء ركله الجزاء بعد ما حسبها. طب ايه العمل؟ نعمل ايه؟ نحل المشكله دي ازاي؟ اعتقد والله اعلم ان الوقت اللي طول قوي ده ان كان في اتفاق ان ضربه الجزاء تتلعب وتضيع، تتنفذ بالرعونه اللي انت شفتها دي من ابراهيم دياز عشان تتصد وكانها ما اتحسبتش والسنغال تكمل المباراه تاني. والله اعلم، لان انسحاب السنغال من المباراه اولا عقوبات مالهاش اول من اخر على السنغال، عقوبات هتكون صعبه جدا، زائد ان الماتش باظ. الحدث ده العالم كله بيتفرج، الدنيا خربانه وهتفضل خربانه بعد اللي حصل ده، لان الحكم كان ضعيف واقل من المباراه. لان موقف زي ده الحكم مهزوم
مهزوز، الحكم مش عارف يعمل ايه، وموقف صعب جدا. انا قلت لا اتمناه لألد اعدائي، اي حكم هيتهز في موقف زي ده. الوضع صعب جدا، تتكلم ان انت لغيت جول وضربه جزاء بعديها، حكم كان لازم ما يحسبش ضربه الجزاء مع انها ممكن جدا تتحسب، لكن في الوقت ده وفي الحدث ده صعب جدا ان انت تحسبها وانت لسه لاغي جول للسنغال، والحكم عمره ما هيرجع في كلامه. فلازم حصل اتفاق، ده من وجهة نظري، دي قرايتي للمشهد من بعيد كده، ان ابراهيم دياز يضيع ركلة الجزاء عشان الدنيا تمشي والمباراة تكمل والسنغال يرضوا يرجعوا لأرض الملعب تاني عشان الماتش يتلعب ما يتلغيش، لأن كان خلاص المباراة على وشك إنها تتلغي فورا والسنغال يروحوا، وكان الكاف يقول قراره بقى، هيقول إعادة مباراة مستحيل، هتدي الكاس للمغرب كارثة، وهيحصل مشاكل كبيرة جدا وبلبلة وكلام كتير قوي قوي. فحكم المباراة في موقف لا يحسد عليه، والكاف في موقف لا يحسد عليه، ومشكلة كبيرة جدا. وخلينا نشوف الماتش هيروح فين. هذه اغرب لقطه تشوفها في حياتك. ابراهيم دياز في اخر الثواني يضيع ركله جزاء ولاعبين السنغال ما حد يحتفل. بس ليش؟ السبب راح اقوله بالفيديو الجاي. لا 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 ابراهيم دياز هو من مات واقفا وليس ماشي. حصل في نهائي افريقيا بين المغرب والسنغال، ده حرفيا اغرب شيء شفته في حياتي. المباراه سادها التعادل السلبي حتى نهايه الوقت الاصلي، درجه اضطر حكم المباراه اضافه 8 دقائق وقت بدل ضائع، وفي الدقيقه الثامنه والاخيره من الوقت الضايع حكم المباراه بيحسب ضربه جزاء للمنتخب المغربي بعد رجوع للفار. ضربه جزاء اثارت الجدل الكبير، البعض بيراها صحيحه والبعض بيراها من وحي الخيال. يهمني رايك في التعليقات، ايه رايك في ضربه الجزاء؟ المهم ان المنتخب السنغالي اضرب عن المباراه وشاف ان ضربه الجزاء ظلمه جدا سواء في احتسابها او في توقيتها، درجه خرج المدرب واللاعبين من ارضيه الملعب. لكن بعد ضغط من ماني على منتخب بلاده دخل الفريق السنغالي الى ارضيه الملعب مره ثانيه، وبالفعل اتنفذت ضربه الجزاء بعد ضياع اكتر من 20 دقيقه والمباراه متوقفه. والصدمه يا عزيزي، ابراهيم دياز بيهدر ركله الجزاء، حرفيا اسوأ بارينكا شفتها بتاريخ الكوره، علشان يفضل التعادل السلبي ويضطروا المنتخبين يدخلوا اشواط اضافيه. الصدمة الأكبر، السنغال بتسجل في أول شوط إضافي، بيستميتوا دفاعيا حتى نهاية المباراة، علشان بعد ما كانت كل الأحلام والتوقعات هي فوز المغرب بالبطولة لأول مرة من 50 سنة، تفاجئ إن المنتخب السنغالي حرق الحلم بالكامل وحقق هو البطولة.